الحلم أصبح واقع وحقيقة، هكذا صرح النادي الأهلي بعدما أعلن محمد كامل رئيس شركة القلعة الحمراء عن تصميم استاد النادي الأهلي الجديد خلال الاحتفالية الكبرى التي يقيمها النادي الأهلي بمعبد حتشبسوت بالدير البحري بالأقصر. ويقام الحفل بمناسبة زيارة نسخة كأس العالم للأندية المشاركة في البطولة إلى مصر صباح الثلاثاء الماضي، وتم عمل برنامج خاص لهذا الحدث العالمي والإعلان عن مشروع استاد النادي الأهلي الجديد. وكشف مسؤولين القلعة الحمراء عن شكل استاد الأهلي، والذي وضح أنه تصميم جديد من نوعه في مصر، حيث سيكون بدون تراك مثل ملاعب أوروبا. وشهدت الاحتفالية اليوم الإعلان عن وضع حجر الأساس لاستاد النادي الأهلي وانطلاق بنائه بالتزامن مع وجود كأس العالم للأندية في القاهرة. وحصلت شركة القلعة الحمراء المسؤولة عن تنفيذ استاد الأهلي الجديد رخصتي الحفر والبناء، وذلك بعد سداد كافة الرسوم المقررة. وأبرز الشخصيات التي وجه لهم مسؤولين نادي الأهلي الدعوة الجنوب أفريقي باتريس موتسيبي رئيس الاتحاد الأفريقي لكرة القدم، والدكتور أشرف صبحي وزير الشباب والرياضة، وهنا بوريدة رئيس اتحاد الكرة المصري.